مرحبا أعزائي متابعي قناة عربي ببساطة. درسنا اليوم غني جدا، إنه درس الضمائر المتصلة للمراحل المتوسطة في التعلم. تابعوا معي هذا الدرس بشكل سريع. سنتحدث عن الضمائر المتصلة بالاسم، وكنا قد تحدثنا عنها سابقا. جميع الضمائر المتصلة بالأسماء هي في محل جر بالإضافة، وكذلك وهذا إعراب ثابت لا يتغير. اسم مع ضمير اتصل به لابد أن يكون في محل جر بالإضافة، وكذلك الضمائر التي تتصل بحرف الجر: فيه، عنه، إليه، إليك، إليك. جميع هذه الضمائر التي اتصلت بحرف الجر هي في محل جر اسم مجرور، هي بدلا عن الاسم المجرور. هذا إعراب ثابت. لننتقل الآن إلى الإعراب الضمائر المتصلة بالفعل. لهذه الضمائر نوعان: الأول تكون فيه الضمائر في محل نصب مفعول به. ما هي الضمائر التي تتصل بالفعل وتكون في محل نصب مفعول به؟ هي نا الدالة على المفعولين، هاء الغائب، ياء المتكلم، وكاف الخطاب، وهي مجموعة في كلمة ناهيك. لكي تحفظها هي نا وهاء وهاء وياء، ياء المتكلم وياء المتكلم، وليست ياء المخاطبة، ياء المتكلم، وكاف الخطاب. سنأخذ أمثلة عليها. ناء المفعولين مثل ماذا؟ مثل ساعدنا الرجل في حمل الحقائب. ساعدنا، هو ساعدنا. هذه النا تأخذ مكان المفعول به. ساعدنا، ساعدنا الرجل في حمل الحقائب. الآن هاء الغائب، وهاء الغائب تشمل كل ما هو مرتبط بالهاء. الهاء لوحدها مثل ساعده، الهاء معهما ساعدهما، الهاء معهم ساعدهم، الهاء معهن ساعدهن. جميع هذه الهاءات هي هاء الغائب. أو ساعدها، نعم. ساعدهم مثلا، ساعدهم في حمل الحقائب. هذه الهم هي في ضمير متصل في محل نصب مفعول به. الآن ياء المتكلم، ساعدني. وانتبهوا، ياء المتكلم وليست ياء المخاطبة، ياء المتكلم التي تدل على الشخص الذي يتكلم. ساعدني أنا. هذه الياء هي في محل إذا اتصلت بالفعل تصبح في محل نصب مفعول به. ساعدني، هو ساعدني أنا من وقع علي فعل المساعدة. هو ساعد أنا، إذن أنا المفعول به. وكاف الخطاب، ساعدك، هو ساعد أنت وقعت مكان المفعول به. ساعد هو أنت، ساعدك. باقي الضمائر، كل ما تبقى من ضمائر أخرى هي في محل رفع فاعل. إذن الضمائر التي تأتي في كلمة ناهيك وهي نا المفعولين، هاء الغائب، ياء المتكلم، وكاف الخطاب. وهذه الضمائر عندما تحفظها تعرف أنها أتت في مكان نصب مفعول به، وباقي الضمائر جميعها في محل رفع فاعل. إلى هنا يكون درسنا قد انتهى، لكن هناك طريقة أخرى لنتعرف على الضمائر المتصلة بالفعل يجب أن نتعرف عليها. بداية، الضمائر المتصلة في الأفعال هي إما في محل نصب مفعول به أو في محل رفع فاعل. كيف أعرف ذلك؟ ستعرف ذلك عندما تبحث عن الفاعل. فإذا قلت لك مثلا
أخبرت صديقي سرا. أخبرت صديقي سرا. أخبرت. من الذي أخبر؟ من الذي قام بفعل الإخبار؟ أنا. إذن التاء هي مكان أنا، هي مكان أنا. فإذا التاء هي تاء الفاعل، والتاء المتحركة التي لها حركة هي دائما في محل رفع فاعل. الآن سنأخذ مثالا يوضح لنا الفرق بين ياء المتكلم وياء المخاطبة. ساعدني الرجل في حمل الحقائب. من الذي قام بفعل المساعدة؟ من الذي ساعد؟ ساعدني هو. وماذا ساعد هذا الرجل؟ ماذا ساعد هذا الرجل؟ ساعد أنا. إذن أنا من وقع علي فعل المساعدة، إذن أنا المفعول به، فياء المتكلم هنا جاءت مكان المفعول به. أنت ترسمين. هذه الياء هنا ليست في محل نصب مفعول به، ليست من ناهيك. لماذا؟ لأنها ياء المخاطبة، أنا أكلمها هي فأقول لها ترسمين، ولست أنا الذي أرسم. هذه الياء هي ياء المخاطبة وتكون في محل رفع فاعل. ليكن ذلك واضحا كقاعدة، دعني أمسك هذا الفعل وأبحث فيه عن الفاعل. ترسمين. من الذي يقوم بفعل الرسم؟ أنت. أنت التي تقومين بفعل الرسم. أنت، وعبرت عنك هنا الضمير المتصل الياء. كثيرا ما يقع الطلاب في هذا الخطأ. فعندما أقول أنت ترسمين لوحة، يخرج الجميع ويقولون لي أن أنت هي الفاعل. في المعنى قد يبدو ذلك ممكنا، لكن يجب أن نعرف قاعدة ذهبية سأقولها مرارا وتكرارا على قدر ما تخطئون بها. لا يمكن أن يأتي الفاعل قبل الفعل أبدا أبدا أبدا. لا يوجد فاعل في اللغة العربية تقدم على الفعل. إذا قلت لك مثلا أنت ترسمين لوحة، لا يمكن أن تكون أنت هي الفاعل، لأن الفاعل لا يأتي قبل الفعل. عندما أريد أن أبحث عن فاعل أبحث عنه في جملة بعد الفعل وليس قبله، لا يمكن أن يكون قد جاء قبلا. الياء هنا هي الفاعل. ترسمين. هذه ياء المخاطبة، وقد جاءت متصلة بالفعل بأي فعل طبعا، فعل مضارع، ماضي، لأنها ياء المؤنثة، إنها للإناث فقط. ياء المؤنثة والمخاطبة للأشخاص الذين أتكلم معهم. في هذا الفيديو أيضا لا يوجد أمثلة تفاعلية، لذلك ولكي لا يطول الفيديو أكثر أتمنى منكم أن تقوموا بالإعجاب بهذا الفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد، وتابعوني دائما لنتعلم أكثر في شتى مجالات اللغة العربية. إلى اللقاء.